عسلامة مرحبا الناس الكل. اليوم باش نشوفوا les aspects énergétiques نتاع circuit RLC amorti, donc l'oscillateur libre amorti. دونك ما فماش حاجه كبيره en fait باش نشوفوها باسكو تو سامبلومون في الشابيتر هذايا نتاع ديبول RLC on n'a pas vraiment برشا معناها ايتود اناليتيك، معناش برشا دي زيكواسيون باش نخدموهم واحد. لو بلوز امبورطون في الشابيتر هذا هو ان نفهموا الفينومين فيزيك ونعملوا لي ديفيرون غرافيك. اوكي دونك مش كيما في الديبول ال سي عندنا برشا دي سوليسيون، نعملوا البيريوديسيتي، نعملوا برشا دي كالكول معناها اناليتيك. اليوم فريمون عندنا ان مينيموم فوالا معناها كونتيتي دو كالكول مينيمال. لو بلوز امبورطون ان نفهموا لو فينومين فيزيك ونفهموا لي كورب. دونك فوالا تابعوني نفسر لكم سكيل فو سافوار على لي اسبي انرجيتيك في الديبول ار ال سي امورتي. Donc, ce qu'il faut savoir في الديبول RLC amorti أنه l'énergie totale n'est pas constante. Donc هذا يحكينا عليه قبل، قلنا فما une résistance في السيركوي. La résistance جاية سواء من الريزيستور سواء من الريزيستانس interne نتاع البوبين. Le plus important en fait فما une résistance في السيركوي. De manière générale نقولوا la résistance totale est différente de zéro. Et donc la résistance هذيك est différente de zéro. Elle va consommer معناها une partie من l'énergie par effet Joule. Et donc forcément الانرجي اللي جابها الكوندنساتور معاه من الاول باش تبدا بشوي بشوي نمشيو نخسروا فيها حتىكش السيركوي يولي ما عادش فيه انرجي، دونك يتنحاو لي زوسيلاسيون. وهذاك اللي يفسر ان فيت انه لي زوسيلاسيون سون امورتي، يمشيو وينقصوا كور دو طون. دونك باش نجموا نشوفوا هالفارياسيون تاع الانرجي هذه شنو باش نعملوا، لازمنا نحسبوا الانرجي توتال شنو هو ايغال. وكما شفنا قبل، كما تعرفوا في المات، كما شفنا في ديبول ال سي اوسي، باش تشوف الفارياسيون دو لينيرجي بيان تعمل الديريفي تاع لينيرجي توتال وتشوف اسكيلي بوزيتيف ولا نيجاتيف. اذا كان بوزيتيف معناها راي لينيرجي توتال تمشي تكبر، اذا كان نيجاتيف لينيرجي توتال تمشي تنقص، واذا كان الديريفي ايغال زيرو معناها لينيرجي توتال تمشي enfin elle est constante au cours du temps. Bon في ديبول ال سي لقيناها ايغال زيرو معناها سي كونستانت. باغ كونتر لهنا باش نحسبوا تشوفوا شنو باش نلقاو. دونك شنو نعملوا؟ دونك اون سي كو لينيرجي توتال هي شنو تاع السيركوي نتاعنا. دونك في السيركوي عندنا ان كوندنساتور وعندنا اون بوبين. دونك هذا هي السيركوي نتاعنا، كوندنساتور في ان ريزيستور في اون بوبين. هوب اي دونك الكوندنساتور عنده اون انرجي الكتروستاتيك والبوبين عندها اون انرجي مانيتيك. دونك الانرجي توتال نتاع السيركوي نتاعنا هي او سي بلس او ال اللي هي 1 demi Q carré sur C dans le condensateur. Là, bien sûr, le Q, ça dépend du temps. Hein. C'est une fonction qui dépend du temps. Quand les condensateurs ils chargent, le Q augmente. Et dès qu'il se décharge, le Q diminue en valeur absolue. Plus 1 demi L fois I carré. OK. Voilà, donc c'est l'énergie totale. Donc, nous avons le dérivé de l'énergie totale. Est-ce que c'est une énergie croissante ou décroissante? Ok. Alors كي باش نحسب الديريفي نتاع الانرجي توتال نورمالمون هي الديريفي نتاع هذه مع الديريفي نتاع هذه. كي باش نحسب الديريفي نتاع الانرجي دو كوندنساتور معناها هي الديريفي نتاع الكونتيتي هذه. سوف كو هذه 1 sur 2 c'est une constante، دونك ما نمسهاش في الديريفي. اللي باش نديريفيه هو الكيو كاري. ومن بعد كي باش نعمل الديريفي نتاع الاو ال معناها هي الديريفي نتاع هذه. باش نلقى لي 1 demi L c'est une constante ما نمسهاش، والديريفي لو بلوز امبورطون هي الديريفي نتاع اي كاري. Donc, نبدأ نمشي نحضر dérivé de Q au carré ou dérivé de I au carré. Dérivé de Q au carré. Donc, Q au carré, c'est une fonction. Donc, في المات كتبنا عندي une fonction f de x au carré. Dérivée نتاعها هي 2 fois la fonction f elle-même fois la dérivée de la fonction f. OK? Donc, هذاك باش نعمل. Donc, dérivée de la fonction Q. Donc, parce que c'est une fonction qui dépend du temps. هي 2 fois la fonction elle-même multipliée par la dérivée de Q par rapport au temps. OK? Dérivé de I au carré, I, Z le courant, c'est une fonction qui dépend du temps. Donc, dérivé de I au carré, c'est 2 fois I, fois dérivé de I par rapport au temps. C'est bon. Donc, il y a des c'est facile. Donc, dérivé de l'énergie totale, il y a dérivé de EC, plus dérivé de EL. Donc, dérivé de EC, donc, je note 1 sur 2C, fois la dérivée de Q au carré. Voilà. Plus 1 demi L fois le dérivé de I au carré. Ok. Le dérivé de Q au carré هذه نعوضها بهذه والدérivé de I au carré نعوضها بهذه. Donc يعطيني ça. Ok. Donc عندي une simplification 2 و 2 لهنا 2 و 2 لهنا. Donc يبقى عندي
Q sur C fois, donc dérivée de Q par rapport au temps, il y a le courant I, plus L fois I fois dérivée de I par rapport au temps. Donc voilà, L fois I fois dérivée de I par rapport au temps. Donc là, on dit I ou I. Je vais un facteur. Q sur C plus L fois dérivée de I par rapport au temps. Ok? Or, كنفكركم في l'équation différentielle هي شنو تقول اللي UC plus UR0 plus U bobine égale à 0. معناها UC هي شكون هي Q sur C وال UR0 هي R0 fois I وال U bobine هي شنو هي LDI sur DT plus petit r fois I. Donc tout ça c'est égal à 0. Donc كان جي نجمع تولي Q sur C plus donc R0 plus petit r facteur de I. Donc je mate هذه وهذه plus LDI sur DT égale 0. Ok? Donc نجم نكتب لي Q sur C هذه donc Q sur C plus L fois dérivée de I par rapport au temps égale moins R0 plus petit r fois I. Ok? Voilà. Donc, en gros, la quantité de Q sur C plus L fois dérivée de I par rapport au temps égale moins R0 plus petit r fois I. Donc, en gros, نجم نعوضها هذه كل moins R0 plus petit r fois I. ومضروبة في I لهنا تولي moins R0 plus petit r fois I au carré. Donc, نلقى هذه. Donc, شنو نلاحظ premièrement? نلاحظ أنه la dérivée, elle est, bien sûr, la résistance du circuit, elle est positive. I au carré, c'est positive. Ou le moins, d'ailleurs, il y a trop de les quantités négatives. Donc, عندي هذا, c'est négatif. Je معناها la dérivée de l'énergie totale est négative. وهذا شنو يعطيني? Une fonction dérivée متاعها négative, معناها c'est une fonction décroissante. Je معناها l'énergie totale est une fonction décroissante, معناها elle diminue au cours du temps. وهذه حاجة حكينا عليها déjà. قلنا l'énergie totale نتاع السيركوي تمشي تنقص خاطر الريزيستور يمشي ينقص. شكون السبب في الديمينيسيون نتاع l'énergie totale؟ شكون؟ هي R0 plus petit r. كان جات ال R0 plus petit r égale 0, imaginons ما فماش résistance totale في السيركوي, تولي الديريفي نتاع l'énergie totale égale 0 fois I au carré اللي هي 0. اوكي؟ دونك السبب في الديمينيسيون هي الريزيستانس توتال نتاع السيركوي. Donc voilà, au final, la dérivée de l'énergie totale est moins R0 plus petit r fois I au carré. Donc, la variation de l'énergie totale, E totale, est négative. Donc, E totale diminue au cours du temps. Cette diminution est égale à la valeur dissipée par effet Joule. Donc là, c'est la résistance totale du circuit, je le mets à grand R. R fois I au carré, eh bien, c'est la puissance dissipée par effet Joule. Okay? Donc l'énergie en réalité اللي خسر فيها الكوندنساتور قاعده تمشي sous forme d'effet Joule, معناها sous forme de chaleur, قاعده تسخن en fait في الريزيستور tout simplement. معناها فما un transfert d'énergie من السيركوي للميليو extérieur, قاعدين نسخنوا في الميليو extérieur, قاعدين نخسروا في l'énergie نسخنوا به في الميليو extérieur. OK? Et ça graphiquement شنو يعطيني؟ Regardez الكورب نتاع EC, l'énergie نتاع الكوندنساتور, donc لهنا تكون في الماكسيموم باسكو الكوندنساتور من الاول مشارجي. باش ينقص بشوي بشوي يبدا خاطر هو يبدا يعطي في الانرجي نتاعو للبوبين, دونك تنقص الانرجي نتاعو, والبوبين باغ كونطخ تبدا الانرجي نتاعها تمشي وتكبر. في الاخر البوبين الانرجي اللي باش توصل لها ما عادش هي الانرجي توتال كانت عند الكوندنساتور, ما عادش كيما ديبول ال سي. دونك البوبين باش توصل لها كان اون بارتي ناقصه. علاش؟ خاطر الكوندنساتور في الثنيه وقت اللي الكوندنساتور يعطي في الانرجي نتاعو للبوبين, يعملوا في ليشانج دينيرجي, ما تنساوش اون فيت كوندنساتور لهكا وعندك البوبين لهنا. دونك هذايا باش يبدا يعطي في الانرجي نتاعو للبوبين, سوف كو في الثنيه فما الريزيستور ياكل اون بارتي. دونك الانرجي نتاع الكوندنساتور ماهيش باش توصل كلها للبوبين, البوبين باش يوصل لها كاين اون بارتي هكا, وهذايا الكل الي بيردو بار ايفي جول. دونك لهنا الكوندنساتور باش يبدا الانرجي نتاعو صفر, ومن بعد باش تبدا البوبين تعطي في الانرجي, تبدا الانرجي نتاع الكوندنساتور تبدا تمشي وتكبر, والبوبين الانرجي نتاعو تمشي وتصغر. اوكي؟ دونك لهنا يبداو يتبادلوا بالانرجي, وشاك فوا يتبادلوا تشوفوا اون فيت الكوندنساتور يبقى عنده اقل من اللي كان عند البوبين, وبعد البوبين لهنا يبقى عنده اقل من اللي بقى عند الكوندنساتور, يانسي دو سويت. دونك لهنا الانرجي توتال كي يجي نرسمها, ريغاردي اللي هي بالجون هذيا تبدا تمشي
وتنقص. الانرجي توتال هي السوم، معناها وقت اللي ناخذ الانرجي نتاع البوبين لهنا بلوس الانرجي نتاع الكوندنساتور نعمل السوم نلقى البوان هذايا. كي نجي لهنا ناخذ هذه نتاع البوبين بلوس هذه نتاع الكوندنساتور نلقى البوان هذايا، لان الانرجي نتاع البوبين بلوس الانرجي نتاع الكوندنساتور اللي هي صفر، السوم هي هذه. نشوفوا ان فيت اشاك فوا كي نجمع الانرجي نتاع البوبين نتاع الكوندنساتور الانرجي قاعده تمشي وتنقص. اي دونك هذاك علاش ان فيت كي حسبنا الديريفي نتاع الانرجي توتال نلقاوها ايغال حاجه نيجاتيف. دونك سي اون فونكسيون décroissante. l'énergie totale est décroissante. واضح؟ دونك هذوما لازمكم تعرفوا لي كورب دو لينيرجي. اوكي؟ دونك فما حاجه امبورطونت، اذا كان نكبروا في الريزيستانس نتاع الريزيستور نتاعي ولا الريزيستانس توتال نتاع السيركوي، تنجم تخلي الريزيستور نتاعك عنده نفس الريزيستانس مي البوبينه ترد عندها اون ريزيستانس انترن نتاعها اكبر. دونك الريزيستانس توتال نتاع السيركوي R2 تكبر تولي اكبر من الريزيستانس نتاع السيركوي هذايا R1. شنو نلاحظوا؟ نلاحظوا اللي لينيرجي نتاع الكوندنساتور باش تولي تطيح رابيدمون. ريغاردي البوبين لهنا فريمون باش ماهيش باش توصل لحاجه كبيره. دونك باش الانرجي باش تبقى لها فريمون تري فيبل. علاش؟ خاطر الريزيستانس نتاع الريستور كبيره برشا، دونك منا لنا كونسوميت كونتيتي كبيره ياسر. فما اون بارتي تري امبورطونت كي ايتي ديسيبي باي في جول. وهذاك تشوفوه ان فيت من الديريفي لهنا، كل ما الريزيستانس هذه elle est plus grande, كل ما l'énergie dissipée elle est plus grande. Ok? Voilà. Donc c'est tout. Donc c'est tout ce qu'il faut savoir par rapport l'énergie معناها نتاع في circuit RLC amorti. توا باش نوريكم quelques simulations rapidement باش تشوفوا tout ce qu'on a vu en fait على الديبول LC و الديبول RLC باش نجموا تعملوا comparaison بين الزوز. Voilà donc باش ناخذوا donc ce schéma là. باش ناخذوا من الاول باش ناخذوا الريزيستانس دو ريزيستور ايغال 0 والريزيستانس انترن دو لا بوبين ايغال 0. معناها عباره خدينا على السيركوي ال سي. دونك هذه هي لا تونسيون او بورن دو كوندنساتور. تشوفوها تبدا من الماكسيموم، تبدا تعمل ابخي دي اوسيلاسيون كي سون بيريوديك. دونك بيريوديك تو سامبلومون خاطر ما فماش بيرت دينيرجي، دونك لي اوسيلاسيون تبقى عندهم لا ميم امبليتود. كان ناخذوا نتاع الريزيستور تشوفوا ما عنديش اون تونسيون او بون دو ريزيستور باسكو في الديبول ال سي تو سامبلومون ما فماش ريزيستور. دونك لهنا كي حبيت نرسم نتاع الريزيستور ما رسم لي حتى شيء. اوكي؟ نتاع البوبين فوالا نتاع البوبين الي كونترير معناها استيغال موان يو سي. وهذايا نشوفوه من لوا دي ماي في في الديبول ال سي. نعرفوا لي يو سي بلس يو ال ايغال 0، معناها اليو ال هي موان يو سي. دونك وقت اللي يو سي تبدا من الماكسيموم اليو ال تبدا من المين. وقت اللي اليو سي ايغال 0 اليو ال هي موان 0 تطلع 0. وقت اللي اليو سي تبدا في المينيموم اليو ال تبدا في الماكسيموم. دونك لي دو سينيو هذوما نسموهم اون اوبوزيسيون دو فاز. ونشوفوا لي يو ال ان فيت اليو بوبين اتونسيون او بون دو لا بوبين et bien ما تنقصش au cours du temps parce que tout simplement les oscillations كلهم sont des oscillations périodiques. Donc le courant I هاو الكورون I يبدا من الصفر ويهبط للمينيموم بعد يعمل des oscillations. نشوفوه en fait اللي هو en quadrature de phase par rapport لل UC de T. معناها فما un décalage بربع période. OK voilà. ونشوفوا en fait l'amplitude نتاعو ما تنقصش. donc c'est toujours un signal voilà périodique و oscillation non amortie. donc هذا الكل واضح. اوكي باش نحيو هذا الكل ونمشي نشوفوا الانرجي. donc نشوفوا الانرجي. donc l'énergie نتاع الكوندنساتور تشوفوها كلها ديما بوزيتيف باسكو الانرجي نتاع الكوندنساتور سي 1 demi q carré sur c اللي هي سي اون غروندور بوزيتيف. دونك من الاول تبدا الانرجي ماكسيمال ومن بعد تقرب للصفر ومن بعد تعاود تطلع معناها تقرب للصفر وقت اللي تولي ايغال زيرو وقت اللي الانرجي نتاع الكوندنساتور الكل عطاها للبوبين. ومن بعد وقت اللي البوبين تبدا تعطي فيه في الانرجي تبدا الانرجي نتاع الكوندنساتور تكبر مره اخرى حتى توصل للماكسيموم يانسي دو سويت يبقى يطلع ويهبط هكاك جوسكا لانفيني. دونك هاو كان نرسم معاه الانرجي نتاع البوبين. ريغاردي اللي هي اون اورانج هذايا الانرجي نتاع البوبين من الاول تبدا صفر. الكوندنساتور من الاول ماكسيمال. الكوندنساتور الانرجي نتاعو تبدا تمشي وتنقص والبوبين تبدا تمشي وتكبر حتى في الاخر بالكل البوبين الانرجي نتاعها تولي هي ايغال الانرجي اللي كانت عند الكوندنساتور الكل. علاش؟ خاطر ما عندناش ريزيستور ما فما حتى بيرت. ومن بعد البوبين تبدا تخسر في الانرجي والانرجي نتاع الكوندنساتور تكبر.
de telle façon انه في الاخر البوبين الانرجي نتاعها تولي صفر والكوندنساتور يرجع ياخذ الانرجي نتاعو ماكسيمال من الاول. اوكي كان نرسم الانرجي توتال ريغاردي تطلع اون كونستانت هذيك الخط الابيض اللي ترسم دونك اللي سي اون كونستانت هذاك علاش كعملنا الديريفي نتاع الانرجي في ديبول ال سي نلقاوها ايكال زيرو باسكو الانرجي توتال اي اون كونستانت. توا كان نجيو هذه الكوربه ذي نكبروا في الريزيستانس نتاع البوبين. Regardez كي نكبروا في الريزيستانس نتاع البوبين شنو نلاحظوا اللي لينيرجي ال ديمينيو او كور دو طون. اوكي وكل ما نزيد نكبر كل ما الديمينيسيون تكون اقوى. تشوفوا ولا دونك لهنا الديمينيسيون معناها تمشي وتكبر. Regardez كان نزيد نكبر في الريزيستانس لهنا هوب لا فوالا تشوفوا رابيدمون تري رابيدمون فريمون الكوندنساتور من الاول كان مشارجي ومن بعد regardez وقت اللي صار ليشونج مع البوبين وقت اللي البوبين طلعت لفوق اي بيان الانرجي اللي بقات عندها فريمون تري فيبل بارابور الانرجي اللي كانت عند الكوندنساتور. كان نقص في الريزيستانس تو نلقى اللي فوالا لوسيلاسيون تكون enfin الانرجي تكون خير شوي. باش نقص لهنا فوالا شوفوا en fait كل ما نقص في الريزيستانس كل ما الانرجي فريمون تبدا لوسيلاسيون نتاعها ما خير تخسر اقل الانرجي بشوي بشوي. سي نورمال باسكو الريزيستور يكونسومي moins de il dissipe moins d'énergie par effet joule. OK كان ناخذ les oscillations donc l'UC l'UR ou l'U bobine donc là donc voilà ou le courant I donc تشوفوا لهنا donc نبدا بالواحده donc l'UC نكبر في الريزيستانس. Voilà, donc c'est une oscillation pseudo-périodique. Donc, il y a un condensateur. Quand on a l'UR, l'UR en fait, structure comme l'I. Ok, quand on a l'I, on a la même structure, c'est juste l'amplitude qui est mais ils sont toutes les deux en phase. معناها وقت اللي واحد منهم يبدا في الصفر وهو هابط الاخر من الصفر وهو هابط كيبدا واحد في المين الاخر في المين الاخر في الماكس الاخر في الماكس. دونك الإي والUR يتبعوا بعضهم. C'est juste l'amplitude مش كيف. الU bobine donc elle est là. Ok. Donc, كلهم عندهم des oscillations pseudo-périodiques. كان نكبر في الريزيستانس تشوفوا كيفاش voilà تولي plus amorti. ok نقص donc تولي خير. كان نزيد نكبر شوي تشوفوا لهنا l'amortissement يزيد يكبر. hop كل ما نكبر donc لهنا نرجع صفر la résistance totale صفر نلقاهم périodique donc عبارة oscillateur LC. نعمل هكا نكبر شوي دونك تبدا لي زوسيلاسيون تمشي وتنقص بشوي بشوي حتى كي نكبر برشا يولي عندي اوسيلاسيون ابيريوديك. واضح دونك ريتو كيفاش ما عادش عندي حتى اوسيلاسيون لهنا باش تولي لي زوسيلاسيون سون ابيريوديك. اي دوكو ريغاردي كي نكبر كل ما نكبر كل ما يبقى اكثر وقت باش يرجع للصفر. كي نقص لهنا دونك تنقص قد نمشي نقص حتى باش نوصل للريجيم كريتيك. الكريتيك هو الريزيستانس اذا كان نزيد نقص اكثر منها نولي عندي دي بسودو بيريود. دونك لا اوب دونك باقي في الريجيم ابيريوديك لهنا باقي في الابيريوديك نزيد نقص اوب وليت في البسودو بيريوديك. اوكي شوفوا دونك لا نزيد نقص شوي بسودو بيريوديك. فوالا باش نحط واحده بركه باش نجم نشوف مليح. دونك لا لهنا اوسيلاسيون عباره ال سي نكبر شويه دونك بسودو بيريوديك وكل ما نزيد نكبر فيت نولي في الابيريوديك. واضح دونك هذاك شنو حبيت نوريكم. سي تري امبورطون انكم تشوفوا لي ديفيرونس. ميرسي بوكو دو فوتر اتونسيون. بسلامه.